Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. وليتكم اليوم une nouvelle vidéo. Avant de commencer, n'oubliez pas فعلوا هذاك الاشتراك الجرس باش يوصلك جديد لايك كومنتير et partagez le maximum باش تعمل فائدة. بون بور كومونسي وعدتكم باللي اي حاجه فيها فائده اي حاجه فيها منفعه سوا لي زونفون ولا لا فام ولا راني بارطاجيها معكم. اليوم جيتكم بان سوجي تري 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 امبورطون اللي بزاف لي بارون انا وحده منهم ما كنتش ردت لها البال دو تو. ما كان يبان لي مازال وقته ولا كانوا يبانوا لي مي زونفون سون انكور بوتي. شهوه هذا الموضوع هو الصلاه. بون هاد المشكل شفته بزاف عند لي مامون يشتكو ولدي ماشي يصلي ولدي راه يعيني راني حتى نهضر صلي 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 تو فوالا. الوغ هنايا صبت باللي الحل هو نعلم ولدي الصلاه من لاج صغير بزاف. ماشي نعلمه كي راني نقول لك نعلمه ماشي نعلمه يعني صاي زعما بهذيك لا فاصون سيفير نو. نعلمه ندخلها له في راسه فوالا. اللي يعرف بلي كاينه حاجه اسمها صلاه، اللي يعرف بلي كاينه حاجه اسمها وضوء، كاين حاجه بلي اسمها قران تو. من لاج صغير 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 بزاف. من 4 تنجمي تبدي، من 4 تنجمي تبدي هذو لي ميساج، تبدي هذا كيما نقولوا حنا لانتروداكسيون باش يتعلم. ماشي دائما انا نقول لك الحاجه ماشي حتى يجي في لاج نيشان اللي لقي يديرها تقولي له هي نوض ديرها بالخف. نو سي سرا ديفيسيل بور لونفون. بديها له توجور على لافونس باش كي يجي في هذاك لاج يكون ديجا راي في راسه ويكون ديجا يكون ديجا فاهمها ومتقبلها يتو. الوغ لا الصلاه علاش كيفاش عرفت باللي الصلاه اللي قلها تبدا في الوقت صغير ولا اني نقول لك ستادير لانتروداكسيون تبدي له تفهميها له. باسكو مادام كي تعلمي لولدك صوالح في الصغر مادامه سي سرا فاسيل بور توا اي بور لوي. باغ اكزومبل كاين صوالح بزاف اللي علمتهم لولادي في لاج صغير ودروك صاي ولات كيما نقولوا حنا صاي ولات فاسيل بوغ. ما وليش نهضر عليهم هذيك تاع نوض دير ما نقولهاش صاي. كي يجي الوقت تاع هذيك الحاجه صاي نوض يديرها اوتوماتيكمون. علاش؟ باسكو تعلمها في لاج صغير بزاف. كي تعلمها في لاج صغير رسخت له في الذاكره تاعه صاي سي بون ولات كيما نقولوا حنا صاي بديهيه. باغ اكزومبل كي نوض من الماكله جو مو بروس لي دون ديريكتومون ما نقولهمش نوضوا بروسو سينيكم ايتو نو. وحده ينوض يبروسي سيني. علاش؟ باسكو بداها فلاش صغير. كي نقول لك دائما كي نقول لك الحاجه بداها فلاش صغير ما تفهميش ولا ما تفهمنيش باللي بداها هكا سيريوزمون صاي بدا يديرها نو. درت له مقدمه دخلتها له في راسه. بديت نفهمه بلي باغ اكزومبل صح غادي نديرو فيديو تاني على لو بروساج دي دون. غادي نهضر لكم كيش تعلم ولدك يبروسي سني ما توليش تهضر عليه دو تو فوالا. انا نهضروا اليوم على الصلاه. الوغ هنايا شندير باغ اكزومبل ولدك عنده 4 5 6 7 نجمي تبداها له كومون. باغ اكزومبل تاك تصلي ولا انت كي تصلي اروح تصلي معايا ولدي ما تستصغرهش ما تقولش ما يعرفش ولا مازال صغير. اروح تصلي معايا ولدي هذه الكلمه تاع روح تصلي معايا ولدي تحسه بواحد الاحساس تعطيه ثقه بالنفس تحسه بلي راه كبير. مالغري غادي يجي يصلي معاك هذيك الصلاه ويقعد يلعب ويرقد في الصلاه تو هذو كاع سي نورمال. ماشي لا خليه يلعب معليش. المهم راه فاهم بلي كاينه حاجه اسمها صلاه. يجي يبدا يلعب يصلي شويه ولا يوقف شويه ومن بعد يقعد يلعب سان ريان. ما تكرهلاش خليه يلعب. المهم جيبه حداك روح صلي معايا. باغ اكزومبل الوضوء راك تتوضا ولا راكي تتوضي روحي نتوضوا في رحبه فوالا. كي دار الوضوء تاعها لو كان يغسل وجهه ويمسح شعره يسيتو معليش. ما تقولي لاش لا اللي قلنا نديرو هكا لا اللي قلنا نديرو هكا. صديق ما تكونش ترو سيفير على لونفون حتى يكره. نو خليه هو راه دايرها لعب خليه راه يلعب او ميم طون. دائما نقول لك خلي لونفون تاعك يتعلم باريحيه يتعلم هو الاز. ارواح نتوضوا يروح هو تعجبه غادي يغسل وجهه يمسح شعره يتو
ورواح نصلو، رواح نصلو. الوغ اش يصلي غادي يوقف هو شويه من بعد يعيا. معليش هذا لو جيست ديره لولدك وهو صغير، ماشي حتى يكبر روح توضا وروح صلي صاي تبديها له ديريكتومون، نو. الوغ وكاينه اوسي بون هنايا جي بري دي نوت هكا باش ما ننساش. تاني كاينه حاجه نعلمه باغ اكزومبل شاي الصلاه، هو ما يعرفش ميم با لاج دو 4 شاي يعرف شاي الصلاه، ما يعرفش شاي الصلاه، ولا 5 ولا 6 ولا 7 ما يعرفش شاي الصلاه. اروح نقول لك الصلاه باغ اكزومبل يسقسيك ولدك علاه نصلو، باسكو ربي فرض علينا الصلاه، باسكو ربي درنا اللي قلنا نصلو، علاش نصومو باسكو ربي فرض علينا اللي قلنا نصومو. فوالا فهميها لها هكا بكل بساطه، ما تدخليش ما تعمقيش حتى تخلي الغريان يمل ولا يكره، خاطش ربي حنايا نبغوا ربي وربي يبغينا، ربي عطانا نعم، ربي شو خلانا نشوفو، خلانا شرحيها بواحد الطريقه ايجابيه. شوف ربي خلانا نشوفو، خلانا ناكلو، خلانا كاين بزاف اللي ما عندهمش هذا النعم. الوغ حنا ثاني نبغوه واللي قلنا نصلو باش ما يزعفش علينا، كيما نتايا مالكش تخليش ماما تزعف عليك وبابا كيزعف عليك. الوغ لا ميم شوز ربي ما خلوش يزعف علينا، نروح نصلو ايتو ربي يبغينا كي نصلو. فوالا هذه هي، فهمي بطريقه توجور مبسطه، ما تخليش ولدك يكره هذيك الحاجه ولا يمل ولا تهضري معاه بلاغ سيفير، نو بطريقه هكا مبسطه. فوالا الوغ فهمي بلي كاين 5 صلوات وين نصلو الصباح كي نوضو، ونصلو كي نفطرو ونكملو، ونصلو حشيه كي نشربو لو كونط اون برون لو غوتي، ونصلو مع المغرب كي يطيح المغرب شويه، ونصلو كي نتعشو. 5 خطرات نصلو في النهار، ما تبديلهش بفجر وما على باليش انا. شفت واحد لي بارون tellement ils sont tellement sérieux que les enfants ما يتعلموا والو يكرهوا. كاين الصبح ظهر عصر مغرب عشاء، علميها له قعدي تعاودي فيها صبح ظهر عصر مغرب عشاء. الحاجه الاولى غادي يفرح كي يتعلم شنو الصلوات الصبح ظهر عصر مغرب عشاء، شنو الصلوات الصبح ظهر عصر مغرب عشاء. ودي تحفظي معاه سورتو الا كان اونفون كبير اونفون صغير غادي يتعلموا فيه زوج فاسيلمون. وتصيبي غادي تصيبي الكبير يعلم الصغير. والله ليسونسيال انتي ولا انت اللي قلنا نتفكروا لهذا الجانب، خاطش انا وحده من الناس ما كنتش متفكره هذا. نعلمه شحال كاين من صلاه فوالا، وكي نوض نصلي نروح نصلو الصبح، نروح نصلو الظهر، نروح نصلو العصر. شحال فيه الظهر؟ فيه 4، عاوديها له شاك فوا، ماشي تقعد تزقي عليه، لا صاي قلت لك نو، قلت لك كيف ما تعرف هذاك عندها 5 سنين ولا 6 سنين ولا مسكين عاد صغير، خليه معليش سقساك 1000 خطره جاوبه 1000 خطره. كي راه يصلي سي ديجا بوكو. قالك تشجعه ما تحطمش صاي كيف ماكش تعرف، ما تديهاش بهذاك ليغ سيريو. شا غادي نصلو دروك، غادي يسقسيك كل يوم، غادي يسقسيني ولدي ما كاش مشكل نجاوبه، يسقسيني مش عارف شحال نجاوبه. داكوغ الوغ علميه شحال كاين من صلاه. الحاجه الاولى غادي نصلو الصبح، شحال نصلو غادي يقول لك شحال نصلو دروك، غادي نصلو 4، غادي نصلو 3، غادي نصلو 2. داكوغ وخليه راه واقف معاك يصلي. اروح نتوضو، اروح نصلو، علمي شحال كاين من صلاه، وعلمي اوسي التحيه باغ اكزومبل 4 نو 4 وين نجم يحفظ 4 5 من 4 وطلع والله العظيم غير لونفون ينجم يحفظ. انا نبقى مخلوعه واحد لي زونفون عندهم 7 8 ماشي حافظين حتى هذوك الصور الصغار. الوغ لا لي بارون شراهم يديروا مما تعلمش ولدك ولا ما تعلميش ولدك هذوك الصور غير على الاقل الفاتحه قل هو الله ويتو، هذوك على شراكم ديروا نتوما كاسكو فو فات. الوغ هنا غادي ندير فيديو اوسي كيش نعلم ولادنا هذوك الصور الصغار بطريقه بسيطه، لونفون ما يكرهش يتعلم فاسيلمون. بغاف الوغ هنايا الوكازيون نعلمه التحيه، لكن حافظ هذوك الصور الصغار نعلمه التحيه غادي يفرح كي يتعلمها. داكوغ غادي ندير لكم فيديو تاني سبيسيال كيش نخلي ولدي يحفظ الحاجه فاسيلمون. داكوغ نحفظها التحيه ولا نحفظها التحيه. الصور هذه اوكازيون اوسي، لكن ماش حافظ صور من القران هذوك صور صغار الفاتحه الاخلاص هذو حفظوهم له 4 3 ينجم يحفظ 3 يا عباد الله ينجم يحفظ. مانيش عارفه انا كيفاش ما كنتش تحفظوا ولادكم، هذه حاجه ننسوهم بعد نقولوا ولادنا ضاعوا باسكو حنا ما علمناهمش.
باسكو من بعد غادي كي يكبر ويخرج للشارع تعلامك غادي يولي زائد ناقص. علمي غرسي فيه في الصغر ماشي حتى يكبر، تقعدي غير راه صغير راه صغير راه صغير، خليه حتى تصيبيه يكبر غادي يروح للشارع يتعلم صوالح واحد اخرين غادي يولي تعلامك زائد ناقص. لو بروفيت مادام صغير. انا خاطب هنا الفئه اللي عندهم ولادهم الصغار وما همش يعلموهم، علم لو ماكسيموم، نحفظه القران، نحفظه الصور الصغار، نحفظه الفاتحه. الوغ هنايا في الصلاه اوكازيون نعلمه الفاتحه ونعلمه. الوغ انا كيش نقول له داكور باغ اكزومبل ولدك عنده 5 6 غادي يفهم هاد الهضره، نصلوا زوج الفاتحه وقل هو الله، نعاودو نديرو التحيه ونعاودو نوضو نصلو اكسبليك هكا فاسيلمون. وتاني خليه يصلي معك، ما غاديش غير تشرحي له لا بروميير فوا غادي يفهم، انت شرحيها له ومن بعد غادي يجي اروحي تصلي معايا ولا روح تصلي معايا، غادي يشوفك غادي يولي يتبع فيك. فوالا ما غاديش يحفظها وما غاديش يتعلمها فاسيلمون، مي هنا لو بوت تاعنا شاو ماشي باش يولي مواظب على الصلاه، البوت تاعنا هو باش ندخلها له في راسه داكوغ، باش يعرف بلي كاينه حاجه اسمها صلاه، بلي اللي قلنا نصلو. فوالا ماشي ما ننصحش باش تروحوا كاين واحد لي بارون ما تروحوش بهذاك لي سيفير تتولي تزقي عليه ما صليتش. نو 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 نو، غادي ولدك يكره، ما غاديش يولي يساحفك. صليت ولدي هيا روح نصلوا في رحبه، يا انت صليت انا ما صليتش. فوالا هكا غير هكا دوسمون داكا، ماشي لا ما صليت لا ماكش تعرف لا كيفاه ماكش تعرف. نو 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 نو، دوسمون. ولدك راه عادي يتعلم، ما تكرهلاش الحاجه وتردها له. لونفون كي يعرف بلي هذيك الحاجه سيتادير جديه غادي يكره داكا. الوغ خليه اليز روح نصلوا في رحبه، روح نتوضوا في رحبه. صليت الظهر هيا صلي ولدي، صلي ولدي باش نعطيك ديك الحاجه، شجعه داكا. صلي باش نعطيك ديك الحاجه، صلي باش نخليك دير ديك الحاجه. دائما خلي هذوك كيما نقولوا حنا اسلوب دائما باغ اكزومبل دير باش نخليك دير داكا، دير باش نعطيك هذيك الحاجه، دير باش نديرو هذيك الحاجه، ديري ولدي داكا جونتيمون. ما الضرب ممنوع نهائيا باسكو غادي تكرهي له الصلاه داكا. حنا لو بوت تاعنا غير ندخلوها له في راسه شويه غير باش يعرف بلي كاينه حاجه اسمها الصلاه، باش يعرف الدين تاعه شويه داكا. باسكو والله العظيم انا نشوفوا بزاف واحد الظواهر بزاف صاي لونفون كي يكبر سا ترو تار، سا ترو تار. الوغ علمي ولدك مادامه صغير وما تقوليش راه صغير، il peut apprendre t'inquiète pas. جربي ما كيخسري والو، جربي وردوا لي الخبر، جربوا وردوا لي الخبر. والله العظيم هذه نصيحه عطيتها لكم من القلب. هذا رمضان ما تفوتيش كاع النهار وانتي في لا كويزين. رمضان ماشي غير لا كويزين، نظمي وقتك. الانسان الناجح هو الانسان اللي يعرف ينظم وقته. نظمي وقتك، ما تقعديش توت لا جورني في لا كويزين. نعلم ولدي الصلاه، نحفظه قران، نقرا قران. كاين بزاف صوالح افير افيك فو زونفون au lieu de passer toute la journée في la cuisine اللي ما بعد ça sert à rien. داكوغ الوغ هذه هي لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تنفعكم. عطيتها لكم والله العظيم من قلبي. الحاجه كاع اللي تنفع غادي نقولها لكم. ديروها فيك فو زونفون. ما تنسونيش بالتعليقات، نقرا على التعليقات تاعكم، حاجه تجربوها وتنجح لكم. شجعوني في التعليقات. لايك، بارطاجي لي فيديو تاعي، بارطاجي لو ماكسيموم باش تعم الفائده. وعاونوني بالاشتراكات، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش كي ندير الجديد يوصلكم توجور. شنقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله.